بسم الله الرحمن الرحيم. متتبعي قناة خرات عبد القادر، مرحبا بكم. تنتلاقاو من جديد في حلقة جديده، جريمة جديده. لكن في البداية بغيت نخبركم بواحد القضيه. واحد الصديق ديالي كان معايا في العمل، هو شرطي، الله ياخذ بيديه والله يشافيه. هاد السيد اتصل بي هاتفيا. شحال هادي ما اتصل بيا، شحال هادي ما هضر، تقريبا ملي شدينا التقاعد ما هضرش معايا هاتفيا. تلاقينا قلال شي مرات، تلاقينا سلمنا على بعضياتنا في الشارع العام كذا. قال لي في التليفون، قال لي فين كان الخراز، بغيت نشوفك. قلت ليه يا مرحبا بك، اجي عندي، واش نعطيك localisation ديال الدار، نجيو نجلسو شوية في الدار، نشربوا اتاي، نجلسو كذا. قال لي لا، نجلسو في القهوه. انت قالوا لي تجلس في واحد القهوه، عطاني سميتها القهوة تنجلس فيها. قال لي نجلسو في القهوة فين تجلس. قلت ليه واخا. وقال لي راني بغيت نشوفك، راه مهم بغيت نشوفك. قلت انا مع راسي هذا يمكن بغى يعاود ليا شي جريمة خدمناها، ولا شي قصة في راسو، او شي حاجة هو في شي غرض. مشيت في الوقت اللي اتفقنا عليه، هو 5 د العشيه. نسيت تنتسناه، جالس في القهوه. تنتسناه واحد الوقت. انا عند بالي غادي الراجل غيجي عندي، راجل كيما عاهدتو، راجل واقف جاي بصحته وكذا. هو راجل طويل طويل هذا. تنشوف بعض المرات تنزع عيني بين الناس اللي دايزين، ربما يكون هو اللي جاي عندي، تنشوف شي واحد تيشبه ليه. تفاجأت، جاني مراتو دافعه بواحد الكروسه ديال المقعدي دافعه. هو مسكين في واحد الحالة والله ما عرفتو، والله ما عرفتو، حتى بقى بيني وبينه تقريبا واحد 2 ديال الامتار. هو جاي وتيبتسم، ما عرفتوش. وعاد عرفتو قلت لك لما قرب ليا بزاف عرفتو، تعنقتو عنقتو وبقى شادني مسكين، بقى شادني معنقني. ولما سلمت على مراتو شفت فيه، شفت عينيه فيهم الدموع، عيني فيهم الدموع، وحيت هما يدوه تقريبا مشلولين هكا. انا مديت يدي ومسحت لي عينيه وجاتني البكيه. قلت ليه مالك تتبكي مالك؟ قال لي واه تنبكي وصافي، شوف حالتي كي وليت، واللهم لك الحمد على اي حال. قال لي ما اصابنا الا ما كتب الله لنا. جلس معايا، جلست مراتو، مالك مرتي شنو جاب؟ قال لي اودي ما مرت ما والو. ولقيته في واحد الحالة من ناحية الهندام ديالو واللبس ديالو نقي. وقال لي هو في كلامه من خلال الهضرة اللي هضرنا بانه تيحمد الله ماشي غير بالمنظر اللي خلاو ليه، ولكن حتى بنيته اللي خدامين. قال لي عندي وحده طبيبه وعندي وحده في التعليم، الحمد لله. من تيكونوا ولاد الصالحين، من تيكونوا وليدات الصالحين تيردوا على والديهم، تيعاونوا والديهم. حالته مزيانه ولكن صحته متدهوره. قال لي خي خراز غنعاودها لك بحال الحكاية. قال لي واحد النهار جلس انا ومدام في الدار على مراتو تيهضر. قال لي وقلت لها كان عندنا واحد week-end خاوي، قلت لها غدا ان شاء الله، كان شوية د البرد، قال لي غدا ان شاء الله نمشيو لمولاي يعقوب نسخنوا عظامنا. غادي نمشيو لمولاي يعقوب نوزها، غادي نمشيو لمولاي يعقوب باش يعوموا في الماء سخون وغيجيو. هذا فكرته كما قال لي. قال لي هزينا حويجاتنا، شديت الطوموبيل ديالي ومشى، وعنده واحد السيارة رونو كما قال لي. غادي وقف، خرج على سيدي قاسم، وقف واحد ال rond-point كما قال لي هو تيتسنى، ما عندوش حق المرور، بقى واقف تيتسنى واحد يدوز، كان جاي على اليمين ديالو. تفاجأ بواحد الكاميو من اللور جاي بواحد السرعة، ما عرفت كيما تيقول هو ما بقاش عنده ال frein وداك الشيء، ومشارجي العواد بزاف داك القراطي. قال لي جاني من اللور وضربني مع راسي باش تبليت. قال لي ضربني، ضربت ال volant براسي. قال لي ما عقلتش شنو وقع حتى لقيت راسي في السويسي، لقيت راسي في السويسي، مستشفى السويسي في الرباط. قال لي دير لي التيوات في نيفي، دير لي الاكسجين، دير لي السيروم. قال لي انا في واحد العالم اخر. قال لي تيبان لي بناتي بحال وسط السحاب، بناتو بجوج واقفين تيبكيو عليه بحال وسط السحاب. قال لي وقالوا ليه راه امي راها لاباس، على امهم راها لاباس، ولكن راه الخلعة وكذا وكذا وكذا، راه ديناها لواحد ال clinique، ولكن راه ما عندهاش شي حاجة خطيره. داك الشيء هو قال لي انا سمعت مراتي داوها ال clinique، قلت هذه ماتت، ما بغاوش يقولوها ليا. تنقول لهم قولوا لي واش امكم ماتت؟ تيقول لي لا، ديها في صحتك، غير ديها في صحتك، المهم ما ديها في صحتك، كذا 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 كذا. مراتو قالت انا قالت لك تضربت بديك الضربة ديال اللور، حسيت الظهر ديالي كلا الضربة وقلال عندي التنفس. وداوها هما، لما داوها المستشفى وداوه هو داوه كوما، هي داوها فايقه، ولكن العلاج علاج. وبناتها هزوها داوها ال clinique، لقاو بان هذيك الضربة ديال اللور حركتها الامعاء ديالها وداك الشيء والوريه ديالها، ان كانت ضربه قويه، ولكن الحمد لله ما وقع والو. دوزت 3 ايام في ال clinique وخرجت. هو لا، دوز تقريبا شهر ونص هو في السويسي، شهر ونص، لان الضربة كانت في الراس، والراس كان عنده تاثير على الجسد ديالو كامل. السيدي جعله ولا مشلول. تيقول تهرس في صدري، هرس في صدري، تيقول كي تهرس في راسي ديك الضربه. قلت ليه مال هذا؟ واش كان سكران؟ كان شارب؟ شنو؟ قال لي يا سيدي حسن ما قالوا ليه الناس ديال الدرك وداك الشيء، لان قال جاو عندي هنا، جاو عندي ما كنتش فايق، وجاو عندي من بعد واحد النهار بديت نهضر معاهم، قالوا لي ودي الخبر اش فيه اش فيه، وما قدروش يتصنتوا لي لان ما كنتش قاد نعطيهم معلومات، انا نعطيهم شي معلومات باش في المحضر ديالي. قال لهم مشاو في حالهم حتى جاو بناتي وداك الشيء وصرحوا لي. قال لك هذاك مول الكاميو تيقول كان هاز الدخل كثير وكان تما un pont عقبه، ولما جا بغى يفراني ما لقى ما يفراني ودخل فيهم. ولكن قال لي السي خراز ننصحك واحد النصيحة كبيره، عرفتي شنو اللي فلت مراتي من الموت او يوقع لها ما وقع ليا؟ قلت له شنو هو؟ قال لي كانت دايرة الصمته الصمته. قال لي ماكش دايرها، قال لي تتقنطني تتخنطني، وديما المراة تتخاصمني تقول لي دير الصمته ديالك، دير الصمته، ceinture sécurité، دير ال ceinture ديالك، دير الصمته ديالك. قال لي ما تنديرهاش، ما عنديش معاها. قال لي كنت ديرها ذاك النهار ما يوقعش لي هذا الشيء هذا، ما يوقعش ليا. انا براسي بعض المرات تندير الصمته، وبعض المرات تنطلع الطوموبيل بلا ما نديرها، حتى وليت عارف واحد اللعبة تندوزها من اللور من هنا باش ما ندير تي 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 تصدعني زعما، تندير وما نديرهاش من هنا، او نديرها بعض المرات تندوز غير واحد وحده منها تندوزها هنا الى احتراما للشرطة او الدرك، مع ان هذاك الشيء ما خصهاش تكون، خص يكونوا جوج دايزين. علاش هذا الشيء هذا؟ هاد الحادثة دابا صاحبي مسكين عاود لي، وقلت لي انا والله تنقولها في شي حلقه، قال لي قولها السي الخراز قولها، السمطه راه مهمة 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 مهمه. قلت لكم هذا الكلام هذا وهذا على عاتقي، قلت لكم لان هذه من حبي لبلادي وحبي للمواطنه وحبي للشعب المغربي. هذه نصيحه، هذه نصيحة تنقولها، يا ودي ديروا السمطه ديالكم، واخا تكون غادي غير تسخر دير السمطه ديالك. اللي حدا قول ليه دير السمطه ديالك، اللي اللور قول ليه دير السمطه ديالك، surtout راك كنتي غادي مسافر، ديروا السمطه ديالنا. انا مات لي اعز صديق كان عندي، الله يرحمه مسكين، الطيب ابراهيم، تيعرفوه الناس ديال المدينه، وكان معايا بوليسي، كان صديق حميم ديالي، مات بحادثة سير سببها ما كانش ديال السمطه، ما كانش ديال السمطه. هذه دروس خديتها انا وتنقولها حتى لولادي، فيما نشوفوا اللي خارج الطوموبيل نقول لها السمطه السمطه، دير السمطه ديالك. والغريب بعض الناس تركب حدا شي واحد وما تيقولش يدير السمطه، وكاين بعض الناس مولفين يديروا السمطه، ما تيبغي يدير السمطه تيقول له فين هي هاد السمطه هادي؟ تيقول له بلاش اصاحبي وبلا ما ديرها، وانا كاع ما تنديرها. وكاين بعض الناس يوقفوا بوليسي على السمطه باش يدير ليه مخالفة مخالفه، وتلقاه تيحل فمو تيقول لك واشدني ما لقى عندي والو، اش بغى يدير بغى يدير، قال لي ما دير السمطه ودار لي مخالفة على السمطه. زعما السمطه غير زايدة، مع انها هي المهمه، السمطه هي المهمه. يدير لك مخالفة علاش ما بغى وتقد يتسامح معك، وفي السمطه ما خصوش يتسامح معك. راه الضربة من اللور تتقتل، يضربك واحد من اللور راه بالجناب تتقتل، راه تقلب وتبقى شاد داك السمطه وتفلت من الموت. ولا تلقى لك السمطه تبقى éjecter من الطوموبيل، تخرج من الطوموبيل، تخرج برا. السمطه مهمة في الطوموبيل. ديروا السمطه ديالكم وربيو ولادكم باش يديروا السمطه ديالهم، يركبوا في السياره. وقول هذاك اللي راكب في جنبك ملي يطلع، قول لي دير اخويا السمطه ديالك. علاش تنعكزوا على هذا العمل صغير؟ هو تنعكزوا عليه ويقدم ارواحنا وصحتنا ويخرج علينا، بحال هذا صاحبي هذا اللي من جالسين ومسكين، تنسمعو تيهضر وتنشوف فيه وتنتفكروا كيفاش كان خدام معايا، وانا البكيه واقفة ليا هنا على حالته، واقفة ليا البكيه هنا على حالته، لان السمطه قاتله قاتله الى ما كانت شيء. الحلقة ديالنا اليوم تتعلق بواحد السيد مجوج، عنده جوج وليدات، ساكن في الباديه، ساكن بوحدو، ما معاهش والديه وما معاهش والدين ديال مراتو. هو في واحد الدوار وعائلته في واحد الدوار اخر. هاد السيد حسب التصريح ديال مراتو، مراتو تتقول انا راجلي خدام سيدي الا كانت شي خضرة تيبيعوا، عنده صحابو جوج عندهم pick-up كبيره، تيمشيو سيدي يشريو الخضرة ويديوها للسوق. تيبيعوا، يشري في البهايم، الا كان شي بهايم تيديهم السوق. هذوك الناس اللي معاه ديال راس المال ثلاثه، وتيبيعوا يشريو وتيجيو عندي هنا نيت سيدي. لما تيجيو تيحسبوا لك الفلوس وتيفرقوها، حيت من تيجيو عندنا حنا ما تيوصيني، تيقول لي جيب لي اللحم، تيقول لي ديرنا غدا، ديرنا عشاء، كذا كذا كذا. زيدي كما في البحث اللي بحثوا معاه، زيدي عطينا على حياته شي حاجه. تيشرب وسيدي تيشرب، لما تيجي مع دوك صحابو هنا تيشربوا. الصراحة قال شي حاجة اخرى ما كايناش. واحد فيهم تايكمل كيف اي يا سيدي، انا من تنحط لهم السينيه وشي حاجة تيسلموا عليا، تندخل عندهم تنحط لهم السينيه وتنخرج في حالي، نحط لهم الطابله ونخرج في حالي. تنشوف واحد فيهم تيكمل الكارو والاخر تيكمل كيف. انا سيدي بعض المرات راجلي تيكمل كيف. اذا شنو قال هذا الراجل هذا؟ هذا الراجل يا سيدي مع هاد جوج صحابو مشاو لواحد الفيرما. قال لمراتو، جا عنده صحابو مع الصباح، هاد صحابو جا عنده مع الصباح بال pick-up. تقول مراتو في البحضر ديالها جاو بكري مع الفجر تيكلاكسونيو، وهي طلت بانوا ليها فيقاتو، تيبقاو ما في الطوموبيل، فيقاتو، ناض غسل وجهه ومشى معاهم، ما فطرش سيدي، مشى معاهم جوج صحابو اللي تيبيعوا الخضرة وكذا. في الليل قال لي ردي بالك انا تنطيعيا، الصباح الى جاو الدراري فيقيني، راه عندنا شي خضرة غنمشيو ناخذوهم بواحد الفيرما، خصنا نوضو بكري. هادشي اللي كاين سيدي. حتى جاتني اخبارو. اشنو هي اخبارو؟ هذا الراجل لقاو حدا واحد الفيرما، كاين شجر بزاف، كاين واحد الساقيه ناشفة، وديك واحد طيح وسط ديك الساقيه ومقتول ومضروب قرطاسه، قرطاس ديال الصيد، قرطاس بين بانه داك ال chevron كبير كما تنقول حنا الصياده، قرطاس الحلوف، مضروب السيد الصدر ديالو، مقتول طايح تما فوسي. شكون اللي قتلو؟ الله اعلم. دخلوا الدرك الملكي لعين المكان، لقاو الراجل مقتول. بداو بمول الفيرما تما. مول الفيرما قال لهم اسيدي انا ما شفت حد، انا ساكن داخل وسط الفيرما الداخل، الناس اللي خدامين معايا الداخل ورادين بالهم البلاصة فين كاين عندي الليمون، فين كاين عندي الخضره. اما هاد الجهة هادي، هاد الجهة عندنا منسية بعيده، جات على الواد وعلى الطريق، ما عندناش اهمية ليها. سمعنا قرطاسه في الصباح بكري، طف ضربه ديال القرطاسه، ولكن حنا ما عرفناش اش واقع. خرجوا الدراري ضربوا دوره تما، خرجوا واحد العساس عندي ضرب دوره، ولكن ما جاب لي اخبار. ارى العساس، جا العساس، قالوا لي انت عساسنا؟ يا سيدي سمعتي انت القرطاسه؟ لا سمعتها سيدي، كنت ناعس وسمعتها ونضت وقرطاسات سمعت. وقال لي المعلم ضرب دوره، شوف شنو كاين. انا ما سمعنا لا هذه لا هذيك لا حتى حاجه. ركبت على واحد العود ومشيت مع السلك ومع السور ديال الفيرما، ضربت كاع دوره ما بان لي حتى حاجه. هو مشى مع السور ديال الفيرما، ولكن ال fossé اللي تحت الفيرما ما طلش عليه باش يشوفوا الراجل مقتول. الراجل اكتشفوا واحد السارح تيسرح تما بجنب الطريق، هو اللي لقاه، هو اللي علم الفيرما، والفيرما هو اللي علم الدرك، باش الدرك جاو داروا المعاينة وداك الشيء. اذا الناس الفيرما تصنتوا لمول الفيرما، تصنتوا للخدامه ديالو، حتى واحد ما شاف. ذاك السيد مقتول تما، ولكن سمعوا في الصباح بكري انه بدات الناس تتحرك مع ديك 5 الصباح. 5 الصباح بقاو الناس تيتحركوا، اللي مثلا عنده البهايم، اللي غادي للسوق، اللي كذا. سمعوا با قرطاسات ضربات، ما عرفوا شكون. تيقولوا بان بعض المرات تيجيو بعض الصياده يصيدوا قنيه، تيصيدوا الارنب في هذوك الخلاوات تما ودوك الفلاحة وداك الشيء، تيصيدوا بان تيصيدوا الارنب. قال هو من الفيرما ملي تيدخلوا عندي حتى لداخل الفيرما تيصيدوا قنيه. انا قلت شي واحد تيصيد قنيه، حيت قنيه تينوضوا لها مع الصباح بكري وداك الشيء. قالت شي واحد تيصيد قنيه ولا شي حاجة ولا شي، هادشي اللي بان ليه. المراة ما عطاتش شي معلومات، المراة عطات معلومات ديال جوج صحابو بكري في الصباح داو بجوج. شكون هو صحابو؟ صحابو جوج كما قالت، عندهم pick-up تيمشيو يتقدم معاهم كذا كذا. واحد سميتو بن عيسى وواحد سميتو جلول. بن عيسى وجلول، شي حاجة اخرى الله اعلم. طوموبيل كي دايرة pick-up كي دايرة زرقاء فيها كتابه في الباب. اش كاتبين فيها في الباب؟ الله اعلم سيدي، الله اعلم. فين ساكن جلول؟ ونكذب عليكم، هو تيقول لي راجل ساكن في الدوار الاخر، واحد الدوار تيقولوا ليه كذا كذا تسمى، الله اعلم. والاخر فين ساكن؟ الله اعلم. المعلومات صحيحه اللي عطات المراة. المراة عطات معلومات شحيحه، المعلومات ما كافياش حسب الذكر ديال واحد الدركي تيقول تصنت المراة ما عطاتنا والو، عطانا جوج صحابو جلول كذا من عيسى كذا سميات جلول pick-up تيجيو خدموا هنا هنا، شي معلومات باينة ما كاينش حتى شي حاجة. ولكن مشى معاهم في ذاك الصباح، لان هما المتهمين في الدرجة الاولى، هما بجوج خاص يلقى القبض عليهم بجوج. هنا الامر طلب واحد البحث معمق ديال الدرك الملكي، تيقلبوا سولوا موالين البيكوبات، يسولوا الناس تيمشيو للسواق، سولوا الناس ديال المقدم الشيخ ديال الدوار، حتى وصلوا دوك الجوج. وصلوا دوك الجوج عرفهم فلان وفلان، جابوهم بجوج. جابوهم نهار مشاو ليهم عرفوهم كالسين كيما نعتوا لهم الناس كاينين في السوق. مشاو ليهم السوق وشدوهم بجوج، وجاو البيكوب ديالهم كانت محطوطة في باب السوق، وقلبوا البيكوب تلقاو فيها تحت ال coussin واحد السلاح ناري ديال الصيد، سلاح ناري ديال الصيد. اذا هنا بالنسبة للدرك في اول وهله تقولوا الحمد لله حنا شديناهم، لان هادو اللي مشاو معاه في الصباح بكري ما يعيطوا لهم في داك الفجر، مشاو معاهم وهما عندهم هاد السلاح وما يمكنش يمشى معاهم وتقتل، هما ما كاينينش ما حاضرين شيء او ماشي، ولا يستبعد انه هما اللي قتلوا. البحث جابوا البحث، هذوك الجوج تيقولوا حنا بياع شرايه المحضر ديالهم، ولكن واحد فيهم في السوابق ديالو سرقه الماشية، تيسرق البهايم، تيسرق البهايم وماشي بزاف باش خرج من الحبس، يلاه داز عليه واحد 5 شهور 6 شهور باش خرج من الحبس، وعنده حاله العود شحال من مرة تقدم محكمة على سرقه ديال البهايم. الاخر اتهام السرقة، اذا بجوج عندهم معروفين بالسرقة. هنا شدوا فيهم وقالوا لهم غتقولوا لنا علاش قتلتوه، السلاح هو عندكم. تيقولوا هما ودي حنا تنهزوا معنا السلاح الوقت والزمان في الليل او نتكريساو وخدمتنا واعرة وخدمتنا كذا وكذا وكان ما قتلناش. ولكن من شافوا ان الروح غتلصق فيهم هما وغادي يمشيو للحبس قالوا الحقيقة. شنو هي الحقيقة؟ تيقول يا ودي حنا الصراحة حنا كنا في ديك الفيرما وكان معانا، وحنا كنا ناويين نسرقوا شي بهايم تما كاين في الفيرما، وحنا تنسرقوا البهايم، حنا ما تنديروا لا خضرة لا والو، حنا تنسرقوا البهايم تنديو البهايم ما تلقاو شي بهيمة، وكنا عندنا تما واحد جوج بهايم في ديك الفيرما معزولين، غندخلوا غنهزوهم غنخرجوهم، وجبنا الطوموبيل في الليل ووقفنا على جنب الفيرما حدا داك ال fossé، وكاين تما القصب وكاين الشجر وكاين داكشي، ودخلنا وهو بقى في الطوموبيل، بقى في الطوموبيل، حنا دخلنا وعندنا ال portable وقلنا لي اتفقنا من غادي. نقول لك قرب، غادي يجيب الطوموبيل غيقربها لينا، حنا غنسوقوا البهيم وغندوزو من الجهة اللي على الطريق، هو غادي نعيطوا عليه يقول خرج لعندنا الطوموبيل. ولكن سمعنا حنا واحد الطرقه ديال، من دخلنا لداخل الفيرما سمعنا واحد الطرقه ديال القرطاس، طراق. سمعنا حنا، تخلعنا، قلت صاحبي رجع في حالنا، رجع في حالنا، هاد الضربة راه جاية بحال الطوموبيل، رجع في حالنا. ولما جينا تلقاو صاحبنا مضروب ومقتول. ولما تتعاود دابا هاد الحاجة هادي، نتوما اعترفتوا ان خافوا كما تقولوا من الروح تلصق فيهم، سمعوا بان راه هما impliqués داخلين في l'affaire، قالوا هاد الحجايه هادي. ولكن كما تيقولوا التصريحات ديال الدركي، تيقولوا بانهم عزلوهم كل واحد بوحدو، وهما موثوقين من هذا الكلام ديالهم، موثوقين بانهم حنا مشينا وخليناه ودرنا معاه، هو غيحرك الطوموبيل الجهة اللي غنخرجوا منها البهيم، حتى نعيطوا عليه نقولوا حرك الطوموبيل ويحركها لتما، حنا غندخلوا نهزوا البهيم، عرفتنا حنا تنسرقوا البهيم. تيصحابوا هذوك تيسميهم باللغة السوقية عند البوليس تسميهم الفراقشيه. الفراقشيه هما اللي تيسرقوا البهيم، لان دابا بعض الناس هذيك القضية ديال البهايم ديال العيد الكبير وداك الصداع ديال الكبير والفراقشيه وكذا ودوك الاتهامات، تهموا شي وحدين داو فلوس ديال العيد الكبير وهذا وهذا، تيقول الفراقشيه. الفراقشيه باش تعرفوا شنو هو الفراقشيه، ماشي هما اللي تيبيعوا ويشري في الفرقش، لا، هما الشفاره ديال الفرقش، هما تيسرقوا البهايم، تيسموهم فراقشيه. هذه في اللغة السوقيه، في اللغة ديال المجرمين داكشي تيقول فراقشي، حيت كل صنف ديال مثلا تيضرب الجيب تيتسمى الزرام. هذه الهضرة ديال تيتعلموها في الحبس، تيتعلموها انا، تيضرب بعضياتهم، دوك الشفاره تيعرفوا بهذه السمية هذه، فلان راه الزرام. كاع كل الشفاره عندها اسم، كل نوع ديال الشفاره عندها اسم. الفراقشيه معروفه، الناس تيسرقوا البهيم، تقال حنا فراقشيه، ولكن حنا راه لقيناه. شافوا راسهم حصلوا، قالوا هاد الهضرة وتيتاكدوا منها، هما مأكدين منها بان خلينا وسمعنا الضربة القرطاسه ورانا ورجعنا في حالنا ولقيناه ميت وطاح في ال fossé بجنب الطوموبيل، وطاح في ال fossé، خلينا كما هو، ديمارينا ومشينا في حالنا. هاد السيد مقتول، ولكن حسب معاينة ديال الدرك يمكن هاد الناس عندهم الصح، حيت هو فلوسه في جيبو، كلشي في جيبو، طايح في داك ال fossé، باقي فلوسه في ال carnet ديالو، ما داو ليه والو. اذا هما كون هما قتلوه راه عارفين انه هاز الفلوس، يحيدوا ليه فلوس داكشي. كون هما قتلوه شنو السبب؟ لان رغم زيروه بالدرك الملكي وبحثوا معهم البحث، بقاو شادين في هذه الهضرة دي حنا دخلنا سمعنا قرطاسه ورانا شي واحد ضربو. الفيرما، مول الفيرما، الخدامة اللي عند فيرما والعساسه تيعسوا غير بالزباره في يديهم، ما عندهمش السلاح. لا، كاين ثلاثة ديال العساسه ديال الفيرما، والفيرما كبيرة بزاف، من يضربوا دوره راكبين على عود ولا شي حاجة ولا على بهيمة ولا رجليهم، تيضربوا دوره، تيخافوا على الشفارات الليمون وكذا، تيمشيو غير الزباره، هازين ديك الزباره. تتعرفوا الزباره تيهزوها العساسه ديال الفيرمات، لان هي ترسل الربيع وتتصوب لهم الطريق، وتيهزوها في يديهم الحماية وكذا وكذا وكذا، او زرواطه عاديه، ولكن ما عندهمش السلاح. الدراك داو هذاك السلاح اللي عندهم، لقاو بعد البحث اللي داروا في الاولي، لقاو واحد الخرطوشه ديال القرطاسه باش ضربت طيحه في واحد الجهه. هذوك داروا تحت حراسة النظرية عند الدرك الملكي، وتقدموا لوكيل الملك، تقدموا لوكيل الملك بانه هما تيقولوا حنا كنا حنا شفاره، اي يا سيدي حنا شفاره، حنا جينا نسرقوا البهيم، جينا نسرقوا البهيم وخلينا حنا الطوموبيل ومن سمعنا قرطاسه رجعنا لقينا مقتول. الدرك الملكي تيقول مقتول بسلاح ناري اللي هو سلاح مخصص للصيد، جويجه، ولقينا جويجه عندهم ولقينا الخرطوشه طايحة في عين المكان، ولا يستبعد ان يكونوا هما اللي داروا هذه العملية هذه. ولكن السلاح مشى l'expertise، القرطاسه مشات l'expertise، مشاو يشوفوا، عطاوها باش السلاح مشى باش يتقلب في المختبر الخاص بالدرك الملكي، واش هاد القرطاسه هذه خرجت من هذا السلاح اللي لقينا عندهم. تبين بان القرطاسه ما خرجاش من ذاك السلاح، لان الحمد لله المختبرات اليوم لا ديال الدرك لا ديال الامن، راه ماشي غير حنا عندنا، في العالم كامل، راه البصمة ديال القرطاسه. انت تخرج من فردي ولا من جويجه ولا من اي معروف منين خرجات، الا قلبوا تلقاوها ها منين خرجات. هاد السلاح تضرب بهاد الجويجه، هاد السلاح تضرب بهاد الفردي، هاد القرطاسه خرجت من هاد الفردي، هاد القرطاسه خرجت من هاد السلاح هذا، بحال البصمه. ولكن لقاو بانه l'expertise تيعطي هاد القرطاسه ما خرجاش من هاد السلاح هذا. اذا السلاح لقاو عندهم، هذا الشيء لقاو عندهم، ولكن الدرك مش كاع يدير معاهم البحث، قلبوا لهم ديورهم، قلبوا لهم المساكن ديالهم فين ساكنين باش يقلبوا على شي سلاح اخر، لقاو غير هذاك السلاح. ولكن بالنسبة للدرك لقاو سلاح عند السيد في جويجه هزينا معاهم، اعترفوا بانهم لقاو مقتول وخلوه تما مرمي، ما هزوش، انه صاحبهم هربوا، شافوهم مضروب هربوا، مشاو في حالتهم وخلوه تما وعندهم سلاح. اذا بزاف ديال الشبهات ضدهم هما ولات 70% هما اللي دايرينها، 70% هما اللي دايرينها، هما اللي قاتلين. صافي، هاد السلاح كلشي وخلي expertise، راه غنمشي عند قاضي التحقيق، قاضي التحقيق يتصرف. تعتقلوا هذوك الجوج، تعتقلوا. دازت واحد المده، دازت واحد 3 شهور. واحد النهار واحد السيد في الليل داز على موطور هو ومراته، غادي من دوار لدوار ودايزين حدا les fermes وداكشي، غاديين في واحد المكان ما بعيدش على ذاك المكان فين تضرب ذاك السيد، فين تقتل، ما بعيد عليه حتى بواحد الكيلومتر، وشي واحد طعم ضربهم بقرطاسه ديال الصيد. من حسن الحظ ضربهم لتحت، ما ضربش الفوق. كلاتها المراة في رجليها وكلاها الراجل في رجليه، ضرب لهم هذا وطاحوا. شكون هذا؟ الله اعلم، مشاو فحال كاينش هذا السيد هذا. تعلموا الناس في الليل، علموا الدرك الملكي، جاو بعين المكان، جاو شي ناس تما رادين بالهم مع الطوموبيلات اللي جايين، تيديروا ال pilote باش ما يقيسوهم شي، هما طايحين بجوج، الناس واكلينها. جاو الدرك تيديروا معاينة ديال شي واحد ضربهم، والضربه فين جات؟ البلاصة فين حاطه رجليها قريبه الراجل، المراة اللي غادا مع راجلها راكبه وراها معنقاه، والجهة اللي حط الراجل رجليه قريبه للجهة اللي حاطه المراة رجليها، ان تعرفوا ركب هذا الموتور، والسيد ضرب في ديك الاتجاه. كون ضرب الفوق كان يقتل شي واحد، ضرب لتحت، ولما ضرب لتحت ضربهم بجوج، قاسهم بجوج، شادين الدم في رجليهم وداك الشيء، وتعرفوا الحر ديال القرطاس ما تتغوت، الرجل تيغوت كذا وكذا. جاو الدرك، جاو داروا المعاينه، جاب سيارة الاسعاف داتهم بجوج، الحمد لله حيين. ولكن شكون هذا اللي عاوتاني دار هذا الشيء هذا؟ هنا يلاه دازت 3 شهور راجل قتلوه بالسلاح، ها هو واحد اخر. ها حنا دابا قدمنا هذوك كما كاين الدرك، قدمنا هذوك باتهام بانهم هما اللي استعملوا، اللي قتلوا ذاك السيد بسلاح ناري وكذا وكذا وكذا. دابا ولا الشك، ولا تيقولوا الناس هذوك اللي كانوا معاه دابا ماشي هما اللي قتلوه، هما تقدموا للمحكمة راهم مشدودين، هما غيمشيو للحبس الجنايات ساكن، خلاو ولادهم كذا كذا. ها هو بان دابا اللي تيقتل هنايا. اذا كاين شي واحد هو اللي تيدير هذا الشيء هذا، ماشي دوك الجوج مع ديك خينا. اذا هذوك الهضرة ديالهم صح، دوك اللي قالوا حنا مشينا سمعنا قرطاس رجعنا لقيناه طايح، اذا صح. اذا هذاك le tueur، ديك القتال كان تما تيدور، اذا هو ماشي حتى كيلومتر بعيد، عاوتاني ضرب رجل مراتو. اذا هذا مازال غيعاودها. وشكون هو هذا؟ جاو تيقلبوا تما الدرك، تيتعاونوا مع الناس، لقاو ديك القرطاسه، ديك الزغلافه، ديك نقولوا حنا ديال القرطاسه، لقاوها تما، داوها ديك. تيلقاو، ما عرفوش شكون اللي قتل، bien sûr ما عرفوش، حتى واحد ما عطاه شكون هذا اللي ديال تما تيدور مع ذاك الربيع وتيدير هاد المصايب ومغطي بداك القصب وداك الشيء وتيضرب. شكون هو هذا؟ هذا شي واحد حمق عنده سلاح في يدو. نط واحد الحملة تما، الاسلحه، سلاح ديالك، سلاح ديالك، سلاح ديالك، ما سلاح ديالك، جيبوا السلاح ديالك، جيبوا la brigade، جيبوا انت السلاح ديالك، la brigade، اي صياد تما، اي واحد عنده سلاح تيجيبوا. وهنا بغيت نقول واحد القضيه، الناس اللي عندهم اسلحة نارية ديال الصيد، ردوا بالكم، راه ماشي الدولة عطاتك ترخيص لحمل السلاح او لاستعماله في الصيد وتكون انت حاطو في دارك، راه خصك عندك واحد الوقت فاش تمشي تدي l'armurerie، اي المول السلاح اللي تيبيع السلاح، تديه باش تيشوفوا تيقلبوا وتيسني بانك جبتيه ليه وكذا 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 وكذا، وتيدير حتى واحد التقرير تيدفعوا الامن. راه ما ديتيش السلاح ديالك وما ديتيش l'armurerie وقلبوا وخليه تيبحثوا في الدار، راه تيولي قابل للحجز، وقد هذاك l'armurerie يعلم بك الامن، ويجيو الامن ويجيب لك السلاح ديالك ويقلبوه ويحجزوه منك، ياخذوه لك. ما صحابش غير عندك سلاح، ما كاينش مراقبه، ما كاين حتى شي حاجه. هذا غادي به. اذا بقاو تيقلبوا، كان فيها حمله كبيرة دارت تما، انتقلت واحد الفرقة من الدرك الملكي من الرباط، انتقلت لتما على البحث. ولكن تبين بان ديك القرطاسه اللي ضربات هي نفس ضربات من نفس السلاح اللي تضرب به السيد الاول. ان هذا هو اللي قتل السيد، ها هو عاوتاني عاودها. ولكن شكون هذا؟ ما معروفش شكون هذا، ما تعرفش شكون هذا. ولكن ماشي غير ما تعرفش شيء، الدرك مشاو تكاو على السلاح هذا. والسلاح في المغرب عندنا حرام، السلاح حرام، السلاح بدون رخصه، بدون رخصه حمل السلاح عندنا في المغرب حرام، اكثر من ممنوع عندنا السلاح. وهذا من الاشياء اللي ديال الامن عندنا في البلاد. الحمد لله حنا ما تنلعبوش مع السلاح، ما كاين السلاح. يبان فردي عند شي واحد تتحرك الفرقة الوطنية وتحركوا الدرك وتحركوا البوليس، كلشي يتحرك. حنا ما عندناش سلاح. عندك حق تهز فردي، ما تهز فردي كذا، لا، عندك رخصه الصيد ورخصه حمل السلاح، والصيد في وقته، وتجبد السلاح في مكان الصيد، الشيء اللي عندنا حنايا. اما فردي كلاشنيكوف كذا تتحرك، لانه في اوروبا اللي مهرس لهم الامن ديالهم، لا في اوروبا لا في امريكا ما عندناش الحمد لله. السلاح عندنا حرام، كانه حرام، ماشي غير ممنوع، حرام الحمد لله. وهنا تحركت ديك الفرقة من الدرك الملكي مدينة الرباط ومشات لعين المكان تدير البحث، ما لقاتش، ما لقاوش شكون هذا، شكون هاد خينا، رغم انه داروا دوك الدواور كاع اللي عنده السلاح بان، اللي عنده السلاح راه بان وجاب السلاح ديالو باش تيقارنوا، تيهزوا السلاح تدوا مختبرات تيقارنوا تيجيبوا. كانت فيها الخدمة طويلة طويلة طويله. وداز واحد العام ونص، عام ونص على هذه القضية هذه، والناس راه بالها، والمقدمين والشيوخ والقياد كلشي خدام على القضية هذه. دوك هما les fermes خداو تعليمات باش ردوا بالهم، الحراس ديالهم يقلبوا، واي واحد شحال من واحد تلقاو صياد غادي تيشدوه الناس ولا تيشدوه الناس يديو للدرك. هذا سيدي راه هزها، واخا يكون الصياد عنده حق، الناس ما بقاوش تيرحموا الناس. كان هناك حمله دارت في ذاك المكان هذاك. حتى لواحد الدار كان واحد العرس في الدوار، في واحد الدوار في واحد العرس. حنا تعرفوا ولاد العروبية لما تيكون العرس في واحد الدوار تيجيو تا من الدوار الاخرين بلا ما يعرضوا عليهم. مشات العادة والتقاليد، تيكون العرس في واحد الدوار تيقد واحد بينه وبين ذاك الدوار 2 كيلومتر ولا 3 كيلومتر، تيسمع الكمانجه تيمشي تيحضروا تما العرس هذا. مشات هذه القضية هذه. كان واحد العرس في واحد الدوار، ولا يخفى عليكم للاسف بان حتى في البوادي ولا الشراب وكذا وكذا، وكاين شي شراب ديال التبوهيل، من ان الشراب تيشريوها من عندك بيع الخمر بدون رخصه. داك اللي عنده في الدوار تيبيع الشراب مخبي عنده ديك الماحيه تيصوبها بيدو تيبيع لهم. شحال من دوار تيكون دوار تيولي مصيبه، تيولي جنازه، تيولي ضرب وجرح، تيولي كذا كذا كذا، لانه للاسف هذه الظاهرة هذه كاينه عندنا هنا في الغرب بزاف. للاسف انهم تيكون العرس، الشباب اللي غيكونوا معروضين تيفكروا في الشراب هو الاول يديو معاهم. نتمنى من الله هذه العادة هذه تحيد، دار لها حل. هذاك الشباب، هذاك العرس يا ربي كان في ذاك الدوار، وكان عرس كبير، وجاو لي الدراري من هنا من هنا من هنا، من القبائل اللي قراب، من الدوار اللي قراب. ولكن وقع واحد القضيه، وحدين تيشربوا حدا واحد كريتوس تما قريب من ديك بلاصة العرس تيشربوا. شي واحد ناقش مع شي واحد، هذاك مشى عنده موتور، مشى للموتور ديالو وجبد واحد الزويجه وجا عند داك خينا وقال لي مالك مالك تتحل فمك؟ هو ضربو الطرف، ضربو كتافو، تيرا فيه تيرا فيه وهز الموتور وهرب. ضربو ما قتلوش، ضربو ليدو وهرب. هذاك معروف، ناض الدرك الملكي وكذا كذا كذا، مشاو جابوه شدوه شدوه جابوه بداك السلاح ديالو، ديال من هذا السلاح ديال الوالد جابو باه ديال من هذا السلاح. قال ما هو ديال السلاح تسرق لي من المحل ديالي عامين هادي، شي واحد هرس واحد السرجم ديالنا من برا ودا السلاح. شحال هادي عامين دا سلاح ودا ليا شي فلوس، دا ليا سيدي شي فلوس كانت عندي، ودا السلاح ديالي ودا حتى القرطاس عامين هادي، وما عرفتش انا شكون. ولكن دابا العجب من قلتوا لي هذا راه تلقى عند ولدي، اذا ولدي هو اللي سرقني. هذا الراجل اللي في سميتو السلاح اللي هو باه فايت كيما قلت لكم تسرق ليه السلاح ديالو مده هادي باش سرقوا ليه شي فلوس، والشفار دخل واحد الشرجم وتسرق وما عرفتش شكون، لان تا ولدو. ما بانش بانه ولدو تيعاون وتيخدم معاه بانه هو اللي دا لي السلاح. هو راه الدري هو اللي دا السلاح، الدري هو اللي دا السلاح، الدري هو اللي دا السلاح وكان تيخبيه. اي كان عنده واحد الدار ديالو خاصة في ساكن خاص، ومراته مطلقها ولا تعيش تما بوحدو، تيجيب شي صحابو يسكنوا معاه وكذا كذا، وتما ديال السلاح ديال اللي سرق البواب، وباه عمره ما سرق الخبار. الدري ما لقى ما يدير، اعترف قال بانه ايه هذا السلاح ديال الوالد، هذا السلاح ديال الوالد، وانا ديته ليه وديت ليه فلوس. المهم انا بقيت مخبي عندي، بقيت مخبي عندي، والصلاة على النبي. شدوا الجدارميه داك السلاح وضربوا به واحد القرطاسه، وشدوا القرطاسه وبغا يقارنوها مع القرطاسات اللي كانوا لقاو حدا مول الموطور، حدا الراجل اللي تقتل. لقاو فعلا ايه هذاك السلاح هو اللي ضرب ذاك الراجل، وهذاك السلاح هو اللي ضرب مول الموطور، وهذاك السلاح هو فعلا اللي ضرب به ذاك السيد اللي دابز مع داك السكيري بعضياتهم في ذاك كريتوس بجنب بلاصة العرس. فين تفضح، فين تفضح. البحث معاه لماذا، علاش قتلتي ذاك؟ قال لي ما ودي انا مرة مرة تندبر راسي، تنسرق، تندخل الفيرمات تندبر، ما لقيت شي حاجة نديها، تنعمر خنشه ولا جوج ديال الليمون، غندير الموتور تنهز جوج خنشه ديال الليمون، تندخل في الليل تنهز البطاطا، ندير واحد خماسي ديال البطاطا تنديهم. بان ليا شي حاجة نلمطها، شي حولي ولا شي حاجة في اللي تنديه، وكنت تندي معايا ديك الجويجه تنديها معايا ديما. وهذاك النهار انا كنت غندخل ديك الفيرما، تتبان لي الطوموبيل جاية بيكوب، نعست في الارض، نعست في الارض، تتبان لي بيكوب وقفات، هذوك الجوج دخلوا وسمعتهم تيهضروا ما شافونيش، عرفتهم تيسرقوا البهايم. هذوك دخلوا، الاخر بقى برا، الاخر بقى برا. وانا المهم زدت عنده، قلت له راه داكشي اللي في جيبك، طلع داكشي اللي في جيبك اللي وقف. وبقى تيهددني وداكشي، وانا نتيري فيه، تيريت فيه وهربت، تيرا فيه وهرب. خرج عنده بغى يجلس، قال اه داكشي اللي عندك، حسب التصريح ديالو السيد يمكن زيد معاه تيقول شنو عندي ما عندي، لانه مضروب في صدرو، تيرا فيه وهرب، ما تيراش فيه قلب ولا شي حاجة، تيرا وهرب. هذا هو هذا ضربتيه ان بغيت تجلسيه، صحابو دخلوا الفيرما يسرقوا، سرقة الصارخ، هادو يدخلوا يسرقوا، السيد بقى جيتي خرجتي لي من الربيع بغيتي تجلسيه، جبتي عليه سلاح، تسرع. يمكن داك السيد قال لي هات فلوس خذها، ولما قال لي لا والله ما نعطيك، وقال لي مال بوك، يلاه ضرب ضرب باق ضربو، زاد في حالته الست خبى داك السلاح وبقى. هذاك الراجل باه في ذاك الدوار الناس قاعد في السلاح ديالهم، هو تيقول السلاح ديالو تسرق، ومن ديك النهار بانه تسرق السلاح ديالو، السلاح ديالو فين هو؟ عند ولده. ثانيا هاد مالين الموتور كيفاش وقع لك معاهم؟ وكنت في الليل تندور تما ندبر راسي، نعست الموتور ديالي تما في واحد الشجر، نعست الارض، وبغيت ندخل نقلب على راسي تما دوك الفيرمات، دبر كان شي حاجة نديها. واو الشيطان ولد الحرام شفتهم جايين بالموتور داكشي، تيري فيه وتيريت فيه وصافي. تيرا في الناس في الموتور هكاك كما قال لي داك الدراكي، تيرا فيهم هكاك. وعلاش تيريتي فيهم؟ الناس يلزم الموتور. الشيطان وصافي. كيفاش الشيطان؟ المهم الشيطان انا كنت داير بانوا ليا وانا نتيري فيهم وصافي. تيرا فيهم هكاك، يمكن انت داك مول البيكوب تيرا فيه هكاك، بان لي في الليل بوم تيرا فيه، مشى تيرا في الاخر. السرعة ديالو مشى تيرا في واحد، داك الثالث تيرا فيه في كتافو امام الشهود وما تيشربوه، تيرا فيه الطف ركب على الموتور ومشى. السيد حماق بداك السلاح اللي عنده ولا تيدير به اللي بغاة، هازو كون ما شدوش غادي يبقى يتيري في اللي كان بسبب وبدون سبب. نقولوا مول هذاك مول البيكوب تيريتي فيك انت حكا كيما قلتي لي ارا فيه بغيت تسرق ليه ما بغاش تيريتي فيه، تيريتي فيه مشيتي في حالك، ما قلبتيش حتى شنو عنده ولا شنو درتي وزدتي في حالك. مول الموتور شنو تيريتي فيه زدت في حالك، عندك مول الموتور ما تسرق فيه حتى حاجة، وما تيقولش بانه وقف عندنا شي واحد السلاح ديالو، تسمع قرطاسه جات بام ضربوه وطاح. تيصيد بنادم ولا تيعجبو او ما يصيد حيوان، تيصيد بنادم، تيضرب بنادم. اعترف بانه ضرب مول الموتور حتى هو ضربوه. علاش ضربوه؟ عنده سلاح في يدو ضربوه صافي. كما تنشوفوا مثلا هذا. نوع ديال التباهي، بسلاح التباهي، بحال نقول نوع ديال التباهي. تنشوف مثلا في امريكا تيلبسوا قبيه ودوك الجياب هنايا، ياك؟ وكلهم تيمشيو داخلين يديهم هنايا قدام. ما معنى هذه؟ معنى عندي فردي، عندي فردي هنايا، جبتو، عندي فردي. تيهضروا مع بعضياتهم وندير ديك يديهم هنايا، عندي فردي، انا نقدر نجبدو فوق ما بغيت، نقدر فوق ما بغيت. هذا حتى هو عنده سلاح، عنده سلاح، يجبدو فوق ما بغا، تيرا فوق ما بغا، تيرا في الراجل، تيرا في دايزين، تيرا في صاحبو. قال واحد ناقش معاه، تيرا فيه وسط الجماعه، تيسكروا في الليل ديك هذا، وتيرا فيه وهز موتور وهرب، كانهم ما غيعرفوش، ما عرفوش شكون، ما عرفوا هذاك في الليل ولا بقى في عين المكان. شدوه في ديك الليل، مشاو جابوا الجدرميه، جاب باه مسكين معاه، تا هو جاي يتحاسب تا هو عند الجدرميه. يلا هو الفوق déclaré تي منين شريتي سلاح؟ واش ديتي عند l'armurerie؟ ما ديتش عند l'armurerie؟ كذا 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 كذا. تيقول لي واحد الدركي في ديك الحمله، قال شحال سلاح حززناه، حزوا بزاف ديال الاسلحة ديال الصيادين ما déclaré ينش. عنده سلاح ما déclaré ش، خليه في الدار. وهنا تنقول الناس اللي عندهم اسلحة في الدار ديالهم ديال الصيد، ما بقى عندك ما دير بها، سير دفعها، سير دفعها سيدي، ديها للبوليس، قول صافي ما عندي ما ندير بها. لا تخليها في الدار تما، يهزها شي ولد ولا شي حاجه. ما بقيتش الصيد، صافي ديها. ما بقاش عندك باش تخلص l'assurance وكذا وكذا، سير ديها، حيدها. ثانيا، السلاح في الدار خطر، السلاح في الدار خطر، خطر. يستعملوا شي واحد من الدراري في الدار، مراة ولا شي حد، يمشي يقيسوا ويستعملوا. الصياد اللي هو الصياد تيكون حريفي مزيان، تيكون قرطاس بوحدو، السلاح بوحدو، قرطاس بعيد، ما يكونش السلاح هو قرطاس كاينش مخبيه، هو تيكون بوحدو. والله يحفظ السلاح حتى هو بعض المرات تيأدي هذاك المالك ديال السلاح، واخا هو قانوني وعنده كل شيء، تيأدي به، يدير به شي مصيبة وطلع ليه الدم. كاين شحال واحد ضرب راسو، شحال واحد ضرب مراتو. Il faut éviter السلاح. لا كان واحد مبلي بالصيد، كان مبلي بالصيد، انا اللهم نخلي عند l'armurerie صاحبي، نخلي عنده l'armurerie، نخلي عنده السلاح ديالي، ومن بغيت نمشي ناخذو نمشي به الصيد. L'armurerie تيشدو من عندك، ما يقولكش لا. انت الراجل مسكين ما داش السلاح ديالو، ولدو سرق لي السلاح، والراجل مسكين ما عرفش، تيقول بانه ما عرفش بان ولدي هو اللي سرقني، دا لي فلوسي، دا السلاح، وعايش معاه وجالس معاه. ضرب الاول، ضرب الثاني، ضرب الثالث، يمكن كان يضرب الرابع والخامس. بقى غادي هذا الشيء هذا تحكم بالمؤبد. نتمنى من الله هذه الحلقة تعجبكم، عجبكم التنبيهات الاولى اللي درت لكم، تعجبكم حتى ديال.